السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعينا الغاليين، نتمنى ان شاء الله وانتم كتشاهدوا العرض الجديد ديالنا تكونوا في احسن الاحوال. اللي كنقدموا لكم عروض جديدة دائما على قناتي وقناتكم وكالة زينب لجميع العقارات. هاد الشقة هذه احبائي الكرام هي كتواجد في ابواب سلا الضحى اللي في طريق نيطرا، كتواجد في الطابق الثالث. المساحة الاجمالية ديالها هي 120 متر carré، يعني شقتين مفتوحين على بعضياتهم، كل شقه المساحة ديالها 60 متر carré. L'appartement كاملة او العمارة عفوا فيها 3 ديال الطوابق. ما شاء الله، يعني موقع رائع جدا، قريب من جميع المواصلات وجميع الاشياء اللي كنحتاجوها في الحياة اليومية ديالنا. المهم ما تنساوناش تابعونا على قناتي وقناتكم وكالة زينب لجميع العقارات على تيك توك، وكذلك يعني على page فيسبوك. وبالنسبة لليوتيوب راه اجي تشري دارك هي القناة ديالكم احبائي الكرام. نتمنى ان شاء الله نكونوا كنرضيو المتطلبات ديالكم ونكونوا عند حسن ظنكم باذن الله تعالى. تابعونا دائما وما تبخلوش علينا ب les likes و partage القناة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد بحول الله.